بس هو كثير حلو، شو بعمل؟ شو عم تحكي انت؟ ما بيهمني اذا هو حلو او لا او طويل او لا، انا بيهمني انه هو كان حبيب رفيقتك القديم. كيف عم تستوعبي هالشيء؟ ها شفتي انت قلتي كان كان. اسكتي وحلي عني. oh my God، اجوا الخيارات انه ما حدا يسمعني او ما حدا يفهم علي. بظن ممكن موت اذا ما حدا سمعني، فما حدا يفهم علي. hi نورهان، كيفك؟ اشتقنا لك، وين مختفية؟ أشبزوجو. ما اسمك كثير منيح. بوكا. بس نورهان بطلت مهضومة القصة، so bye. اليوم حيكون عنا presentation، ونورهان انت حتبلشي اول شيء. ما تفكري ابدا تحكي كلمه، شفتي كيف عم تحكي مع رفيقتك مشان تتعلمي. يلا نورهان بلشي. بس لازم تروحي عند الممرضة. ها يا بنتي، سمعت انك انت مانك كتير منيحة. طيب فيكي تعيدي شوي شوي؟ okay، لا شكله الموضوع جدي. دكتور كريم بظن لازم ناخدها على مصحة نفسية. وانا هيك رأيي، يلا خدوها. oh my God، منيح خلص النهار والا كنت رحت على مستشفى المجانين اكيد. okay، واخيرا الخيارات حتبين بعد شوي، ان شاء الله يكونوا حلوين يا رب. طلعوا العالم تقرا افكاري ولا انا اقرا افكار الناس؟ اكيد سهله، اكيد انا حقرا افكار الناس. ف هات لنشوف. hi baby. hi حبيبي، كيفك اليوم؟ حسي حالك منيحة؟ انا كثير منيحة، I miss you so much. وانا كمان كثير. يلا كيف انت خبرة؟ الصراحة كان بدي خبرك شيء كثير مهم. yeah sure, tell me. لما تعرف اني اشتريت ticket لباربي اكيد كثير حتنبسط. so كان بدي خبرك. سارة عم اتصلت فيني من شوي، بدها اياني، مدري صاير معها مشكلة كثير طويلة، فمضطرة اروح. بحبك، bye bye. Oh my god, I feel so bad، بس مستحيل احضر معه فيلم باربي. I hate Barbie. No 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 no. Okay, anyway. نورهان شكلك عاملة شي جديد لحجابك اليوم؟ صراحة لا، بس حطيته بسرعة اليوم قبل ما اجي على المدرسة. مبين اصلا طالعة بتقرفي. sorry، شو عم تحكي؟ انا ما حكيت شي، كنت اقول لك انه كثير طالعة حلوة. ايه انا بعرف، شكرا كلك ذوق. انت اذوق. you know شو عبالي روح شوف دكتور رامي شو عم يفكر. اكيد عم بيفكر باينشتاين وستيفن و let's see. دكتور رامي. اينشتاين حبيبي؟ لا لا اينشتاين. نورهان فيني اعرف عم تضحكي من دون سبب؟ فيني؟ ماني عم بضحك، انا عم بعطس. عم بعطس، عم بسعل، كله اجوا مع بعض. انا هيك قلت، انا بظن حد جايب 4 على 100 ما بيضحك. thank you. okay حانسى انه انا جبت 4 على 100، بس الحياة حلوة you know. شو انت مرتين؟ hi سامر. hi، كنت عم حاول لاقي محل اقعد فيه. okay اذا بدك اقعد هون، هلا جايين رفقاتنا. كيف ما بتعرف اني انا سرقت مصريات؟ wait damn minute، انت سرقت مصرياتي اللي انا كنت بدي اشتري فيهم ticket لحفلة تايلور سويفت؟ من وين عم تجيبي هالحكي؟ انا ما قلت هيك شيء، ما قلت هيك شيء. مزبوط انت ما قلت هيك شيء، بس انا. انت شو؟ مجنونة وبقدر اسمع انت شو عم تفكر. ما انا كنت حاسس هيك من الاول. انا بفرجيك.